منين هذا الحلو؟ هاي شبيك ما تستحي؟ لا بس هيش حبيتك من اول نظره. عمي يا حب بهالحر والزلم. زين شنو رايك نطلع موعد؟ شنو؟ نطلع موعد؟ يلا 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 مستعد انا. اخوي بعد تبطل. يلا حجي والقاط مال بوقي بس لا يجيني ابوي. يلا يلا طب وياي. وشنو طب وياك؟ رتبوا الموعد. يعني ما طب وياي؟ كان شنو انا وين اعرف احكي؟ يلا يلا طب وياي، شنو قلت لك انا ما اعرف احكي. يلا لو طب لو انهي العلاقة بعد كلش. يلا الله وياك. اقول لك حب، اهلا وسهلا حبيبي، نورت المطعم، تفضل بيش اخدمك. والله بس شوي صاحبتي هنا يمكم. والله ما ادري على من تقصد، بس موجودة هاي البنية. خرب عمي. هلا هلا حبيبي شلونك؟ يما القلب. يلا يلا مشينا خلينا ناكل. باع انا راح اطلب من هاي البيتزا، واذا انت ما جايبه فلوس عادي رجع لبيتكم. يلا انا راح اطلب بانكيك وعلى شلون تخبط. عمي شو هالحكي هذا؟ مو تدرين بيه من السماوة. تعطيني ايدك بنيتي. تفضلوا حبايب، بيش اخدمكم؟ شنو اقدم لكم؟ والله يا خالة انا عجبتني هاي البيتزا، بس تدرين بيه ما اخون المنتوج الوطني. عندكم باكر؟ عيني اريد واحد شوكليت. صار. عمي شنو هذا المطعم؟ تاخر الطلب. شنو هاي العيون الحلوة؟ بعد روحي اقول لي السؤال، انت كم اخو عندك؟ والله عندي اثنين، واحد هسه راح نسجله بالروضه والثاني تو داوم بالثالث ابتدائي. والله زين ما يقتلوني لو كضوني. زين انت يا مواليد؟ انا مواليد 2011 عمري 19 سنة. بس 2011 عمرهم 13 سنة. اي مو كلهم. كل شيء ما يفتهم. وين الموعد هذا؟ لا لا يا معود خوش جاي يسولف. خربوا لنا هسه هذول جابهم. اي والله قل لك وين وصل؟ اقول لك والله اقرا لي شعر. خرب انه ما كاتب. يلا يلا وصل الطلب. تفضل عيني هاي الشوكليت. شرب بنيتي الف عافية. بويا هو هذا الحب الاصلي. يلا يلا بنيتي سوي لي مجال. خرب والله ما ادري. هاك هاي مال ابوي بس كون ما يقتلني. عمي هاي الزين لون هالحب لو ماكو. عمي دي يلا قوموا واذا طاح عليك شوكليت عمي ولا تستحين ولا هاي. يلا طلع طلع شنو متي؟ وانت مو الموعد امشي خلينا نطلع نتونس. الله ابو عين شلون يخبلن وصغار. تعال تعال.